روح عيش بالدنيا، روح روح فرجينا كيف بدك تعيش، روح. ايه. ايده والكف دغري فورا، ايده والكف خالصين. تقول لي كمان حباب. أروى من امي. اروى من امك. ايه والله. مرحبا. هلا. كيفك؟ تمام. اذا ابوك عصب منك شو بيقول لك؟ بابا هادي رايق، ما بيعمل شيء، خلص بيعصب بفوت على الغرفة مثلا وما بيحكي شيء، عرفتي؟ لنجي نحن نصالحه خلص بيروق فورا. شكرا لك. اذا ابوك عصب منك شو بيعمل؟ لا تقول لي كمان حباب. أروى من امي. اروى من امك. ايه والله. طيب وانت كمان اذا ابوك؟ محترم محترم. نيالكم نيالكم على هيك اباء وام. الله يسلمك، الحمد لله. طيب شكرا كثير. نحن يا بطيخ. شكرا لك، الله يخلي لك. ايده والكف دغري فورا، ايده والكف خالصين. طيب انت شو بتتصرف بهالحالة؟ تهرب تهرب لجوا على الغرفة بنفس الوقت. شكرا كثير لك. تكرم عينك، يا اهلا وسهلا. اذا البابا عصب منك شو بيعمل؟ بابا ما بيعصب مني. ما بيعصب. لا. شكرا لك والله يخلي لك اياهم. ابوكي اذا عصب منك شو بيتصرف؟ ما بيحكي شيء، بابا غير امي. دائما الاب رواق. عادي، ايه رايق معي، ايه بالعكس بتحسيه بصير يعاملني هيك برواق اكثر. الله يخلي لك اياه. فزوا لبابا انا. الله يخلي لك اياه، شكرا لك حبيبتي. اهلا وسهلا. ابوك عصب منك شو السلاح السري اللي بيستخدمه؟ والله بيقطع المصروف. بيقطع المصروف. طيب شكرا كثير لك. الله يسلمك. اذا ابوك عصب منك شو السلاح السري اللي بيستخدمه ضدك؟ بيقطع السيارة. ما بيعطيك السيارة. وغير هيك ما بتسمع كلمة من هون أو هيك؟ يلا الا بده يسمعنا كم كلمة هيك من هون لهون، بده يفش خلقته. مثل شو؟ روح عيش بالدنيا، روح روح فرجينا كيف بدك تعيش، روح. ايه. يعني بيقطع المصروف عنك كمان. ايه اي شيء اكيد. شكرا كثير لك. بابا ما بيحكي معنا. بيزعلكم. بيزعلنا. شو بتعملوا انتم بهالحالة؟ بنصالحه. كيف بتصالحوا؟ والله بابا بسرعة بيرضى، يعني بكاسة شاي. تمام حلو، شكرا كثير. اهلا. مرحبا. اهلا، كيفك؟ الحمد لله تمام. اذا ابوك عصب منك شو بيحكيكي؟ ما بيحب يحكيني ابدا. ببهدلك؟ ايه. شو بيقول لك كلام؟ حكي قاسي كثير يعني. مثل شو؟ بيجرح. مثل شو؟ حسب الموقف يعني، هيك انه مثلا يعني حسب الموقف اللي مزعلته او هيك او هو. هيك اللي عم تصور مثلا دائما ببهدل ابوه وبيقول لها هيك كلمات حلوة كثير. نفس الوضع. مثل شو؟ انه مثلا انه انت السبب، انت روحي من وشي مثلا. ايه قاعد بدي اشوف خلقتك. ايه او انت سبب كل شيء، تضربي مثلا. هاد الحكي. شكرا كثير لك. هلا.